अभी मोहतरम क़ारी इनायतुल्लाह अमीन साहब हफ़िज़हुल्लाह तलावत फरमाएंगे, उसके बाद हमारे मिस्री क़ुर्रा तलावत फरमाएंगे और इंशाअल्लाह नमाज इशा हम प्रोग्राम के इख्तिताम पर पढ़ेंगे। तो मैं तलावत कुरान मजीद के लिए दावत देता हूँ जनाब अल-मुहतरम अल-क़ारी अल-मुक़री इनायतुल्लाह अमीन हफ़िज़हुल्लाह व रआ, सदर मुदर्रिस शोबा तजवीद व क़िराअत जामिया सल्फ़िया फैसलाबाद, जनाब क़ारी इनायतुल्लाह अमीन। बिस्मिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम। ومن جاء بالسيئة فلا يجزى إلا مثلها فلا يجزى إلا مثلها وهم لا يظلمون. قل دينا قياما ملة إبراهيم حنيفا وما كان من المشركين.
وما
قل إن صلاتي ونسكي ومماتي وبذلك أمرت وأنا أول بسم الله الرحمن الرحيم والشمس وضحاها والقمر إذا تلاها والنهار إذا جلاها والشمس وضحاها والقمر إذا تلاها والنهار إذا جلاها والليل إذا يغشاها والسماء
بسم الله والشمس وضحاها والقمر إذا تلاها والشمس والأرض وما طحاها ونفس فألهمها فجورها وتقواها قد أفلح من زكاها وقد خاب من دساها وقد خاب من دساها فكذبوا فعقروها فدمدم عليهم ربهم بذنبهم فسواها ولا يخاف
ضيوفنا الكرام، أهلا وسهلا ومرحبا بكم. إنه لشرف كبير لنا أن نرحب بجميعكم الكريم بحفلنا. لا يمكن للكلمات أن تعبر عن مدى سعادتنا بحضوركم جميعا. نحن سعداء جدا لمشاركتكم في أفراحنا. شكرا لكم، فقد اكتملت سعادتنا بحضوركم الكريم. شكرا لكم ضيوفنا الأعزاء على قبول دعوتنا المتواضعة. ضيوفنا الكريم، إن تشريفكم لنا لهو مدعاة للفخر والاعتزاز. ثم أكرر، نرحب بضيوفنا الكرام القراء العظام، فأهلا وسهلا ومرحبا بقدومكم. حللتم أهلا ونزلتم سهلا، وندعو لكم دائم الخير والعافية في حلكم وترحالكم. بارك الله فيكم وشكرا جزيلا لكم.